Nous avons une vague de chaleur, donc il faut réactiver aujourd'hui. اليوم ان شاء الله هذه la cellule de veille qui doit travailler 24 sur 24، 7 ايام على 7 ايام ان شاء الله. يعني كاين les cellules de veille راهي على مستوى وزارة الداخليه، نعم، وزارة الداخليه، وكاين كذلك على مستوى كل الولايات. لازم نزيدوا نطوروا الامور ديالنا، لازم il faut لازم العصرنه، وراهي عندنا الامكانيات الماليه. Nous avons l'opération، elle est dégelée، les équipements sont disponibles. ان شاء الله من على شهر جوان، ما نستناوش عام جاي لنهاية السنه، mois de juin نعقبوا لكم الصفقات تاع مدير العام للغابات، يكون عندكم un outil هنايا وين كي تشوف l'écran على بالك à quel moment il y a un départ de feu كل مناطق الوطن. Sont activés طول العام. طول العام. طول العام les réseaux radio ما يتوقفوش لان كاين متابعه يوميه. هذه السنة بديناهم مبكرا نظرا للحرارة يعني اللي جات وقت مبكر. قمنا بالاتصال ووضعها تحت الخدمه، وحطينا يعني اللجان راهي تعمل H24.